راك انسان فوق راسنا، انسان كبير ونقدروك، والله قدرتك النهار الاول ونشكرك كثير. وغادي نحرموا مكانك. اللي راهم معنا هنا كلهم مشغولين مع هذا واجب وطني، وهذا هو الشيء اللي كنا نحوسوا عليه العقيدة تاعنا، والعقيدة هذه ان شاء الله تاعنا تكون زينة ان شاء الله الرحمن الرحيم. وكل المصورين، البنت هذه. نشكرهم صح. هذا هو الشيء هذا. ونشكرك وربي يطول في عمرك ويطول كاع في عمر الناس والمجاهدين. ما ننسوش الامين تاعنا الوطني الحاج مختار، يعني هو لنا شرف عظيم. سي سعيد نشكره كثير، سي العربي، كاع المكتب الولائي والمنظمه تاع المجاهدين. اول امراة في هذا المنصب اللي عطاوهني تاع امينه قسمه، اول مرة صح. انا نشكرهم على كل حال. وهذا المنصب علاش عطاوهوني؟ شافوني نخدم واقفة مع الاسرة الثورية. لحد الان دروك الاسرة الثورية دائما تجي عندي ودائما يدخلوا عندي ويجوا عندي يسالوني، يقول لك ودي خاصنا ديك خاصنا ديك، راني واقفة معاهم. وهذا المنصب اللي عطاوه هني، حنا المراة من بكري مساندة الراجل، من بكري تعاون الراجل. الامراة عندها دور كبير، دور كبير في هذا، ونشكرهم هذا المنصب اللي عطاوه هني.